أهلا وسهلا بالجميع. هل نحن مستعدين للتعايش مع فيروس كورونا فيما يختص بمجال التعليم سواء العام، الخاص، العالي، المدارس؟ بغيت في هذا الفيديو القصير نحن نحاول نستكشف بعض الأشياء المهمة فيما يتعلق بالجاهزية الأكاديمية أو جاهزية المؤسسات التعليمية في هذا المجال. معكم محمود الحسني في نقطة تعليم، وحياكم الله. طيب، الحين السؤال هو: ما هي المنهجية التي سنتعامل معها في حين الانتقال للتعليم عن بعد؟ طبعا هناك الكثير من الكلام في هذا الموضوع، وربما كل مؤسسة تعليمية تختلف تجهيزاتها عن مؤسسة تعليمية ثانية. ممكن تلخيص هذه المنهجيات في ثلاثة أشياء. والشيء الأول هو التعليم عن بعد. طبعا التعليم عن بعد نقصد به اللي هو بالإنجليزي يسموه remote learning. remote learning معناته أنه احنا نقدم معلومة للطالب وهو خارج المؤسسة التعليمية. وينقسم هذا إلى قسمين، ممكن نسميه التعليم المدمج أو blended learning. في بشكل أو آخر يتم موازنة التعليم في الصف مع التعليم خارج الصف باستخدام طبعا تقنيات الشبكة العنكبوتية والتعليم الرقمي وإلى ذلك. يأتي معها أيضا التعليم المقلوب flipped learning. flipped learning يعتبر تمحور آخر للتعليم المدمج. معظم المادة التعليمية يتم تسليمها عبر الإنترنت، ولكن يحضر الطالب ليقوم ببعض التمارين بينما يكون داخل الصف. طبعا في هناك شيء ثالث تتكلم عنه كثير من المؤسسات البحثية في العالم، اللي هو High Flex Learning. High Flex Learning اللي هو Hybrid Flexible Learning يتكلم عن موضوع المرونة والدمج في التعليم. باختصار راح أضع لكم بعض الروابط عنه. باختصار إنه المدرس يقوم بتدريس الصف اعتياديا، ولكنه يتطلب تسجيل كامل الحلقة الصفية التي قام بها عشان الطلاب اللي ما يقدروا أو بالأحرى ما يريدوا يجوا الصف ممكن يتابعوا الحلقة هذه عبر الإنترنت في المكان اللي يضع لهم المدرس. فبالتالي راح يكون هناك نوع من تقليل الوجود الجسدي داخل الصف، وربما هذا أيضا في كثير من المؤسسات التعليمية تتكلم عن إمكانية عمله. طبعا هناك طرق كثيرة فيما يختص بموضوع ما هي أفضل طريقة أو منهجية للانتقال للسنة الأكاديمية الجديدة، ولكن في النهاية لازم يكون هناك في حوار داخل المؤسسة أو بين المؤسسات التعليمية حقيقة فيما يختص بما هو أفضل خيار متوفر لدينا حاليا لمواصلة التعليم ومواصلة التعليم بشكل جدي وفعال. أيضا في الجانب التقني والتطبيقي طبعا هناك تفرعات كثيرة، ولكن أريد أختصرها أنا في بعض النقاط البسيطة. نتكلم عن أنظمة إدارة التعلم، وطبعا هذه الأنظمة يعني تنقسم إلى فروع كثيرة. أنا بس يمكن بذكر إلى فرعين فقط، اللي هم الأنظمة الإدارة المفتوحة والأنظمة اللي تعتمد على الخدمات السحابية اللي فيها نوع من الدفع الشهري أو حسب الطالب أو إلى آخره. طبعا المشهور من الأنظمة المفتوحة هو مودل بلا شك، ولكن أيضا هناك أنظمة كثيرة أخرى مفتوحة مثل سيكاي وغيره. طبعا كلها تعتمد على أنه المؤسسة التعليمية تقوم هي بإدارة تنصيب وتجهيز الموارد الحاسوبية لهذه الأنظمة. ولكن الأنظمة السحابية الأخرى اللي قد تكون أحيانا أقل تكلفة وأيضا ما تحتاج إلى الكثير من إدارة تقنية، هذه طبعا متفرعة جدا. نبدأ من أدوبي كابتيفيت
إلى كانفاس، إلى كويزيك، إلى مايند فلاش، آي سبرينج، تالنت LMS، والقائمة تطول جدا. هناك الكثير من أنظمة إدارة التعلم المدفوعة، وأيضا طبعا لا ننسى أنه أيضا تتوفر منصات باللغة العربية في منطقتنا في الخليج وفي عمان أيضا، نخصها بالذكر نفس الشيء في هذا المجال. في النهاية الخيارات موجودة وبأسعار في متناول المؤسسات التعليمية في الحقيقة. في النهاية المؤسسة التعليمية لازم تستثمر في مجال التعليم عن بعد أو في مجال التعلم الإلكتروني، ولو قرروا أنهم يذهبوا إلى منصات تعليم مفتوحة، هناك أيضا تكلفة موجودة في تنصيب النظام، إدارة النظام، التكلفة التشغيلية طبعا بشكل عام، يعني تقديم الدعم، وأيضا الموظفين اللي يشرفوا، الموارد البشرية المطلوبة للإشراف على موضوع الموديل. لأنه إذا قصرت في هذا الجانب راح تكون عندك خدمة رديئة، وأيضا المتابعة راح تقل، راح يكون في هناك تراكم للمشاكل المختلفة التقنية في هذا النظام. ففي النهاية المطلوب أنه يكون في هناك خطة واضحة. ولكن أيضا هناك منصات تفاعلية. المنصات التفاعلية هي عبارة عن برامج مجانية تقدمها شركات تستثمر فيها البرامج الأخرى المساعدة لكي يتمكن أنه المستخدم هذا يستخدم الأدوات اللي تقدمها الشركة ذاتها. نتكلم عن أهم شركتين هنا، مايكروسوفت وجوجل. مايكروسوفت تقدم لكم مايكروسوفت تيمز اللي هو متوفر مجانيا للشركات والمؤسسات وإلى آخره، ولكن طبعا ضمن منظومة مايكروسوفت، فلازم يكون كل المستخدمين عندهم مايكروسوفت، حساب مايكروسوفت. الأنظمة تدار من قبل مايكروسوفت، ولا يتوفر للمؤسسة التعليمية الكثير من التحكم في إدارة بيانات المستخدمين. أيضا جوجل كلاس روم ربما هو الخيار الأكثر انتشارا بين المدارس حول العالم. الجوجل كلاس روم أيضا متوفر مجانا، يستخدم أو يعني يستثمر الموارد الموجودة لديه، أيضا الخدمات السحابية، الجوجل فورمز، جوجل دوكس طبعا بشكل عام، يعني يؤدي الأغراض الأساسية. يتوفر فيه التسجيل، يتوفر فيه إدارة الفيديوهات، يتوفر فيه الامتحانات القصيرة. طبعا هذه المنصتين يعني تعتبر يعني من أفضل الموارد، في حين أن المؤسسة لا تمتلك أي من هذه المنصات التعليمية الأخرى اللي تكلمت عنهن. فالمجالات جدا جدا مفتوحة. طبعا هنا حبيت أذكر أنه نحتاج أن احنا نتعدى مرحلة أنه احنا نعتمد على المنصات التفاعلية مثل ما ذكرت اللي هي مايكروسوفت وجوجل، بحكم أنه هذه المنصات ينقصها الكثير من خصائص المتقدمة، إدارة الطلاب، خصائص متقدمة في إدارة المواد التعليمية، إعادة تدوير المواد التعليمية، فيما يختص statistics بشكل عام تفتقر إليها هذه المنصات بشكل كبير. ولكن المجال مفتوح طبعا، احنا عندنا منصات مفتوحة وعندنا منصات أخرى أيضا متوفرة بأسعار مناسبة. إذا بغيتوا يعني إذا تبغوا يعني نصيحة سريعة هنا، البلاك بورد، الديزاير تو ليرن، كانفاس من أهم الأنظمة اللي احنا ممكن نجربها وبأسعار في متناول المؤسسات التعليمية. ومودل أيضا موجود كخيار مجاني، ولكن لا ننسى هناك تكلفة معينة فيما يختص بتنصيب هذه المنصة وإدارتها. أيضا أدوات التصميم التعليمي، طبعا هناك الكثير من البرامج مفتوحة المصدر لعمل أو لإخراج أو لتصميم البرامج التعليمية، تصميم المواد التعليمية.
وهناك برامج مفتوحة المصدر وبرامج متوفرة للشراء، وكلها في متناول اليد فيما يتعلق في التصوير، فيما يتعلق في تصوير الشاشة، فيما يتعلق في الصوتيات، فيما يتعلق بالتمارين التفاعلية وما إلى ذلك. طيب نتكلم عن قنوات الدعم. طبعا حبيت أن أتكلم عن الجمعية العمانية لتقنيات التعليم. أعتقد أن هي المكان الأمثل اللي لازم المدرسين يستعينوا به فيما يتعلق بالتعليم عن بعد. فما شاء الله عليهم شباب شغالين بطاقات هائلة وأفكار نيرة في الحقيقة، وقاموا بالعديد من الدورات سواء عبر الاتصال المرئي أو ورش ما قبل فترة فيروس كورونا. فيجب أيضا الاستعانة بهم وهم متواجدين ما شاء الله، ويرحبوا بكل المدرسين إن هم يجلسوا معهم ويوفروا لهم أي شيء يحتاجوه، ويؤدي ذلك أيضا إلى تكاتف الجهود في الحقيقة في هذا المجال. فنفس الشيء هذا شيء مهم جدا. وهنا حبيت أذكر نقطة عن موضوع جاهزية المدرسين. يا حبذا لو أنه يتم هذا التدريب الوظيفي على المنصة اللي راح تتبناها هذه المؤسسة التعليمية. هذا جدا مهم، لأنه هذا راح يعطي المدرسين أريحية في التعامل، ويعرفوا كيف الطالب راح يتعامل مع هذه المنصة الموجودة، يعرفوا كيف الطالب يشوف المواد التعليمية وطريقة تقديم المادة التعليمية، ويعرف كيف يتفاعل معها. فبالتالي تدريب على المنصة اللي تستخدم في المؤسسة راح يكون جدا جدا فعال للمدرسين وتطوير قدراتهم. أعتقد أنه واضح أنه الموضوع مش بهذيك الصعوبة، ولكن يجب أن تكون هناك رؤية واضحة ومنهجية واضحة. ما نريد نشطح ونقول بأشياء ربما تكلف ملايين أو تكلف الكثير من الموارد، ولكن نتكلم عن دعم المدرسين المميزين في مجال تقنية التعليم، دعم الجهود في عمل مختلف التصورات في كيفية إدارة عملية التعليم والتعلم عن بعد، أو دمج التعلم عن بعد مع التعليم في الصف أيضا خيار ممكن بلا شك. هناك بعض الدول قامت بعمل تدرج في أعداد الطلاب من حيث السنوات. مثلا السنة الأولى في مختلف الكليات هم اللي يداوموا، والسنوات الأخرى الثانية والثالثة والرابعة يتم تأخيرهم إلى السنة القادمة وما إلى ذلك. طبعا ما أحب أن هذا الشيء، التقنيات والخيارات متاحة للكل أنهم يبدأوا، ولكن نريد منهجية في عملية تطبيق تطبيق التعليم الإلكتروني. أرحب باقتراحاتكم. إذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك أو اعملوا سبسكرايب عشان يوصلكم أي فيديو جديد أقوم بنشره إن شاء الله. شكرا جزيلا وحياكم الله.